ازيكم؟ النهارده فيديو مختلف شويه. جمعت كل حاجه عندي ليها علاقه بالرسم على مدار السنين اللي فاتت كلها، حلو ووحش وحاجات كتير، وهشوفها معاكم دلوقتي. وفي اخر الفيديو عايزاكم تختاروا لي رسمه ارسمها تاني دلوقتي، رسمه قديمه. يعني انا مش مرتبه هفتح ايه الاول او كده، بس هفتح معاكم ونشوف. هنا كنت رسمه بابجي تقريبا، اللي هو اللوجو بتاعه. بعد كده ايه ده؟ جيري دي 2019، مكتوب عليها 2019. مش عارفه انا كنت بعمل ايه. هنا خطوطي حاده قوي والرسم مش ناعم. ايه ده؟ هنا تقريبا كنت جايبه اللون الميتاليك ده جديد، وكنت عايزه اجربه وحطيت فوقيه جلو وجليتر. ايه ده؟ ايه ده بجد؟ مش عارفه الوش ليه عامل كده، بس عادي. يلا ده كله كده 2019. ده برضو بورتريه. هنا بدأت اركز شويه في حاجه واحده، وهي الشعر. هنا تقريبا كنت بحاول ادرس منظور، وهنا تقريبا كنت بحاول ادرس تفاصيل البورتريه. بس ده كده خلص. ادخل بقى في تاني واحد، برضو مش عارفه التاريخ ايه ومش عارفه ايه ده. بصوا الالوان مفيش اي تناسق، ما شاء الله. تقريبا برضو كنت عايزه ادرس المنظور، بس بصوا الناس هنا عامله ازاي، والشجره، ودي الطريق مش ماشي خالص معاه، تحسوا ان الطريق قدام والطريق طويل، بس الخطوط دي قدام بس. ماشي. ده برضو منظور بس ما كملش. طيور. مش عارفه دي بقى ممكن تبقى 2018 او 2017. بس ده خلص برضو. تقريبا كنت بقطع الورق، مش بيعجبني كنت بتضايق واقطع على طول. ده في هنا الاضاءه ده لون النور، كنت بحاول اتعلمه. ايه ده؟ كريزه. انا فاكره دي كنت في مصيف وكنا جايبين كريزه او حاجه كده، او انا جبت صوره من على النت مش فاكره بالظبط، وحاولت ارسمها وكنت كده مقتنعه ان هي تحفه يعني وقتها. يعني ازاي هي في ظل تحتها وباينه بقى، وباين ان هي حقيقيه. انا يعني لو ركزتوا معايا باقي الفيديو انا متاكده ان هو هيبقى نفس الفكره، ان كل رسوماتي ببدا بس. هنا دي كان شكل القماشه، وهنا كوبايه. تقريبا الكلام ده 2018، مش متاكده يعني. ان شاء الله بكاتبه هنا اي تاريخ. وهنا عين بس يعني فظيعه، حواجب رفيعه قوي وبعيده، يعني المفروض تبقى اعرض شويه. هي كلها مشاكل، الرموش كلها جنب بعض وصغيره على العين، يعني مش حلو. هنا تقريبا كنت برسم ستيل لايف، بس ايه، خدت الحته اللي تحت تقريبا زي كوبايه او حاجه وما كملتش. تقريبا ده كان فيديو على اليوتيوب وبحاول اقلده. مش كان انا كنت بنبهر قوي بالحاجات دي، بس على فكره الانبهار بتاعي وقتها هو يعني خلاني احب ارسم. على فكره الكلام ده 2017. بصوا ده، انا هقول لكم مفاجاه بجد، يعني هتموتوا الضحك. تقريبا دي انا فاكراها كويس قوي، ان انا كنت بحاول ارسم عمرو دياب، بس تقريبا رسمته من وجهه نظري لما يكبر، عشان هو مش بيبان عليه، فانا بقى عجزته بالغصب. ايه ده؟ نيجي بقى الفايل ده، في فايلات بقى كنت بحط رسومات كده ورق بس. ده تقريبا كانت اول مره اجرب خامه السوفت باستل. هي مش وحشه، بس يعني في خطوط هنا حاده قوي، اللي هو هنا يعني المفروض دي تتساح اكتر. هي انا تقريبا رشاها سبراي فهي مش هتطلع. المفروض ده كده يتسايح اكتر مع بعضه، ما يبانش الخطوط ما بين الاسود واللبني اللي هي المفروض يعني بحر. فمش عارفه اديها كام من 10 دي. اديها 2 من 10، 7 من 10، 6 من 10. رقم حاجه عشان انا كله مش هيعجبني.
ده تقريبا كنت بجرب تكنيك بتاع الالوان الميه، انه يتحط ملح على الالوان فتعمل نقط. مش عارفه باين ولا لا، بس هحاول اقرب على قد ما اقدر. هنا بقى كنت برسم بالالوان الميه عادي. تقريبا بعدها كنت بجرب بالقلم الحبر اني ارسم بيه. البورتريه مش مظبوط، وحاسه ان في حاجه غلط في الموضوع، والالوان الميه برضو مش داخله مع بعض كويس، بس ماشي. ودي بقى تقريبا كانت كلها حبر، واللي حواليها ده كان الوان ميه. هنا بقى كنت بجرب كذا تكنيك للالوان المائيه. دي تقريبا الشاليمو، وهنا ان احنا ننفخ بالشاليمو. هنا ايه؟ هنا ايه؟ في حاجه بمناديل مش فاكره بجد. دي تقريبا الملح. هنا نقط الوان بالفرشه، مش فاكره. دي انا كنت بحبها قوي قوي وقتها يعني، وعلى فكره لغايه دلوقتي حلوه. تقريبا بدات افهم شويه اتعامل مع الفرشه. هتلاقوني بطلع شويه الوان ميه وشويه رصاص وكده، لان انا مكنتش مستقره على حاجه، كنت عايزه اجرب كل حاجه. برضو مش كاتبه سنه كام. دي وحشه قوي، مش عارفه ازاي ما كاتبه عليها جالاكسي بكل ثقه وهي اصلا الورقه متقشره. برضو دي من الرسومات اللي كنت شبه قوي الاولى اللي هي بالسوفت باستل. هنا الزرع مش مظبوط بالفرشه، ولا الشجر برضو. على طول تقريبا كنت ببقى مستعجله وانا برسم، مش عارفه كان بيبقى ورايا ايه. دي انا بحبها، عشان الالوان داخله بشكل حلو. دي انا بحبها. ايه الفايل ده ورق اسود كنت بجرب استخدمه. ميري كريسماس، هو الكلام بيظهر بالعكس. ودي ايه ده؟ اهو ده 2018 بجد. كنت بعمل حاجات غريبه. وده هنا بجرب امضى، وفي الاخر استقريت ان انا تقريبا مش بمضي. ده الجوكر. الجوكر على شكل دايره. ايه كانت فكرتي وقتها؟ مش عارفه. كنت بحب قوي الفيلم ده، هو ترند دلوقتي الميوزك بتاعته على تيك توك. ثانيه انا هعمل سيرش وهعرف ده ايه. هو ده. عندي دي حبر برضو، ودي حبر، ودي كنت بجرب ال 3D، يعني هي مش هتبان كده. ايه ده؟ المفروض ان ده محمد صلاح. هو نص، يعني لو خبينا نص كده يبقى كويس. في حاجة غلط في الموضوع. وده ايه ده؟ 2018 19 20 21 22. ايه ده كان كاس العالم. انا بحب كاس العالم والنسر ده هو يبان من بعيد انه فيه تفاصيل، بس انا في الحقيقه مش مهتمه بالتفاصيل قوي. تقريبا مشخبطه اكتر حاجه. رساله دي بقى فيها تفاصيل. يبقى الفايل ده اغلبه حبر. 2018 دي قديمه قوي بقى. دي انا متاكده ان هي قديمه. دي ممكن 2016 2017. دي كمان ايه ده بجد؟ ايه ده؟ انا عايزاكم تختاروا صوره من دي ان انا ارسمها تاني دلوقتي، نشوف الفرق ونشوف انا اتعلمت اهو. دي برضو ما كملتش، ودي كمان ما كملتش. دي ما وريتكوش برضو، مش عارفه ايه ده. الوان كتير، الوان. بعد كده باقي الفايل ده مش عارفه فيه ايه بصراحه، بس حاسه ان هو حاجات فاضيه. ايه ده؟ ده تقريبا تحدي انكتوبر. لو مش عارفين ايه هو تحدي انكتوبر ده، ثانية انا نسيت المايك. فهو تحدي بينزل كل سنة في شهر اكتوبر، بيكون مكتوب كل يوم حاجة تترسم وكل واحد يرسم. يعني هنا كان مكتوب نجمة، فانا حاولت ان انا اعملها بشكل مختلف. دي المفروض ان سكتش الاميرة ديانا. انا اكتر حاجة بخاف منها او كنت بخاف منها دلوقتي فاهماها شويه. ودي برضو حاسه ان الفيديو هيبقى ممل، فممكن اقص منه شويه. انا مش عارفه ده انكتوبر سنه كام. 2018. وانا تقريبا كنت برسم اكتر حاجه في 2018. ايه ده؟ مليفيسنت. انا عملت الميك اب بتاعها.
دي زي ازاز مكسور وعليه صورة بنت. انا مش عارفة ليه بشرحها، يعني أنا بشرح، دي ورقة فاضية برضو. خلاص الفايل ده خلص. تقريبا دي كاسات في النيش كنت بحاول ارسمها تقريبا. القلب ده انا بحبه. ده ورق اسود عليه الوان خشب، وده المفروض انه بورتريه على شكل ورود. دي 2019 الوان مائية، بورتريه بالالوان المائية. دي وقع عليها مية وباظت. ودي 3D المفروض بتتصور بزاوية معينة وبتطلع 3D. انتوا شفتوا انا كان قصدي مين بس طلع ايه. تقريبا برضو فيديو على اليوتيوب وانا كنت بحاول اقلده. العين دي كويسة من جوه، بس ده ورق ازرق عليه قلم جولد وسيلفر، وقلم ابيض على ورق اسود. ودي وكده الفايل ده خلص. تقريبا هنا ميكس ما بين 2018 و 2019. برضو بدرس ظل وضوء، وهنا زوايا العيون. كنت بحاول اذاكر على فكرة. كاتبة تشريح العين. حلو ده. مين دي؟ مش عارفة ليه ما كنتش بكمل بجد. كنت على طول بشوف ان الشكل مش مظبوط فخلاص. دي تقريبا في المدرسة. نص بورتريه كله كده. ده قلب مرسوم متخطط بس. وده بورتريه مش متكمل، فتقريبا هنا فترة ان انا مش بكمل. بورتريه برضو خلص. ده اويل بينتينج، مش عارفة سنة كام. بصوا ده زيت بقى، ده سكتش زيت. سحاب مش مظبوط. رسمتش تاني كتير زيت هنا. دي المفروض ان ده صورة كانت على بنترست، وان البنت دي في المية وده خيالها في المية، بس يعني رعب بجد. مينيونز. الكلام ده كان ياخد مني وقت قوي زمان، كنت بحب اعمله. ده بورتريه كان المفروض ان البشرة دي سودانية تقريبا وبشرة غامقة، بس انا مش عارفة ليه ظاهرة في الصورة جراي، بس هي شوية بني. كنت منبهرة بيها قوي وقتها، عشان كان المفروض ان البورتريه ده بيبان من الجنبين، يعني يبان كأنه باصص كده وكأنه باصص قدام، عشان العين مرسومة ان هي باصة لقدام، بس باقي البورتريه كله مرسوم ان هو باصص للجنب، يعني كده كله مرسوم كده ما عدا العين مرسومة ان هي لقدام. ودي يعني كل دي عاملة فيها العينين دول بس، مش فاهمة انا ايه ده. وهنا برضو ظل ونور وكده. هنا رسمة سوبر جيرل برضو كريزة. وانا تقريبا كنت بحب الكريز ولا ايه، كريزة. وبعد كده اشكال دي بقى كنت بحاول ادرس فيها الرصاص. ايه ده، انا بجد تقريبا صحابي ما شافوش الكلام ده، بس دي واحد صاحبتي هخبي الاسم، مش عارفه ازاي كنت برسم كده. دي تقريبا بجد حاجات قديمه قوي. هي دي بقى كانت رسمه يعني ليها هدف، بس هي مش شكلها مش حلو. ان دي ساعه والفيسبوك والواتساب والانستجرام بيضيعوا الوقت. ماشي. وده بيت. ايه ده، تويتي حلوة قوي. انا بشجع نفسي زمان. ده كاظم الساهر بجد، ده كاظم الساهر. الحاجات دي بقى قديمة، دي بجد ممكن تبقى 2013 2015. مصر ام الدنيا. بص اتقطعت، لازم تتقطع بجد. انا بحتفظ بيها بس عشان اضحك. كاتبه هنا رسمه بنت، وكاتبه امتحان رياضه الشهر. ايه ده، اهي التاريخ، يبقى ده كشكول 2014 4/11/2014. مش فاهمه حاجه. مكررش تاني بقى. هنا تقريبا كنت برسم بورتريه كده. هنا بنت، هنا بنت وهنا اب وام، والام هنا باين ان القلب بتاعها مش موجود، والبنت تحت ماسكه القلب والعقل، وهنا العقل الاب مش موجود. هي كانت عجباني قوي الفكره، بس انا ما كملتهاش. ممكن دلوقتي ارجع ان انا ارسمها تاني بشكل احلى بقى. بعد كده دي بحبها.
دي بقى 2019، دي 2019 لما بدأت اركز في البورتريه اكتر وافهمه. هنا كانت اكتر حاجة مش مظبوطة السنان، لو باينة فهي مش متظبطة قوي، الخطوط معرفتش اظبطها. بس الايد كانت عجباني هنا، يعني دمجة الرصاص بشكل كويس. برضو ده كان بورتريه، في شوية تجاعيد، كنت بحاول اتعلم التجاعيد. ده بقى بحبه، وش ولد وباصص لفوق. الصورة دي انا عارفاها بس ما كملتهاش برضو. صورة بنت كده معروفة تقريبا الصورة دي، وشعرها كيرلي بس مش باين. كنت بحاول ارسم صحابي بس تقريبا دمرتهم. مش هوريكم بقى دي علشان ما يزعلوش. هنا برضو دي تقريبا صاحبتي برضو كنت بحاول ارسمها. سكتش كبير كده، كلهم خلصوا الكبار. نيجي بقى على الصغيرين. الحاجات دي مش قديمة قوي. نبدأ بده، هو الورق كرافت. اول حاجة الفراولة دي كنت بحبها. بنت شعرها لبني عين. انا بحاول امشي بسرعة عشان بس الفيديو مبقاش طويل قوي وممل. هنا الشعر ما كانش عايز يبقى كده خالص. هنا الشعر لونه اصفر على ورق كرافت، ايه هنشوفه ازاي. بفكر اعمل الشخصية دي ميك اب. هنا تيمون لا ده بومبا، مش فاكرة اسمه ايه. هنا كورة البعبع. ده سيلف بورتريه بس بايظ، ده خلص. نيجي على السكتش ده اكريليك. ايه ده ماشي. كنت بحاول اتعلم الشجر تقريبا. هنا كنت بحاول اطلع درجات بشرة، مفيهوش حاجة تاني. نيجي على ايه اقدم حاجة، ده تقريبا اقدم. ايه ده كريسماس بورتريه. ايه ده يعني اعتقد شوية قريب، ده 2020 بيلي ايليش. دي كنت بحاول بقى ارسم هنا حاجات قدامي في البيت، كرسي الكنبة الشاشة ايد شبشب. بصوا هنا شبشب، قلم وريموت التلفزيون. ده كان دور في مسرحية كنت بمثل فيها، كنت بحاول اجيب الشخصية. هنا 100 وش نيلي كريم، ودي ممثلة تركية نسيت الكرتون ده اسمه ايه. هنا بقى كنت جربت ارسم بالمربعات اشوف يعني الشبه هيطلع قد ايه، اللي هو برضو كان شخصيات 100 وش. ده تمثال، ده في فنون جميلة كان في تمثال كده كنت بحاول ارسمه وما كملتش اصلا. دي برضو فنون جميلة كلها تقريبا كانت حاجات الدكتور بيطلعها لنا يقول لنا اعملوا سكتش، انا بس بنحاول نجيب الاشكال. دي دراسة لوحات قديمة كمان. نحاول نرسم بعض، احنا قاعدين قدام بعض. كنا بنعمل سكتش للايد اللي احنا كنا رسمينها. لو شفتوا الفلوج بتاع السنة اللي في فنون جميلة هتعرفوا الايد دي انهي حاجة. بنحاول نرسم ايدينا وبس كده. ده كده خلص. يجي على ده برضو تقريبا قديم، ده مش بكمل ليه بجد. ده كنت بحاول ارسم اختي، في شبه شوية. كانت صورة من على بنترست وبرضو ما كملتش. حلو ده. انا نسيت اسم الفيلم بس شوية الشخصية شبهه، شخصية فيلم بس مش فاكرة فيلم ايه. وده تقريبا سكتش كل الناس عملته، وده سكتش لفان جوخ، وباقي السكتش مفهوش حاجة. يجي بقى الاقرب حاجتين دول. السكتش ده انا مصوراه وانا بعمله فيديو، هنا هتلاقوه عندكم على اليوتيوب، ولو الفيديو ده على الفيسبوك فهتلاقوا الفيديو بتاع السكتش ده على اليوتيوب. ده كنت برسم كل يوم جزء في الوش عشان اتدرب على الظل والنور.
هنا كنت برسم صحابي برضو. هنا كان سكتش، وهنا كنت بحاول ارسم وشوش. لو عرفتوا مين ده قولولي تحت في الكومنتس. هنا في قسم النحت لما دخلت كنت بحاول اعمل اي سكتش علشان اخده واعمله ابستراكت. فده كان رسم الدكتور مش رسمي، ده رسم الدكتور وده رسم الدكتور. ده سكتش كاريكاتير، ده كنت بحاول ارسم نفسي. انا عندي مشكلة مع البورتريه لغاية دلوقتي، مش عارفة ليه. ده هنا بقى جاف، كنت برسم حاجات قدامي، حاجات قدامي بجد. يعني ده كان شبشب على الارض، كروكس. حاسه الجاف حلو، مش عارفه ليه عجبني دلوقتي وانا بصور كده. دي بايظه. وكده السكتش ده خلص. جي بقى على السكتش ده بتاع بذور. دي بقى انا بحبها، هي وقعت ولا لا؟ كنت بتعلم التكنيك ده من اليوتيوب. عملت الشخصية بتاع جاك سبارو على الانستجرام وعلى اليوتيوب. ايه ده بس، وما رسمتش حاجة تاني. باقي الرسومات بقى هتلاقوها اللي هي بتاعت فترة لما دخلت فنون جميلة، هتلاقوها في الفيديو بتاع فنون جميلة. في هنا حاجات جديدة وفي حاجات قديمة، بس الاكتر اللي كنت عايزة اركز عليه في الفيديو ده هو القديم، علشان قارن واعرف قد ايه انا كنت بحاول ان انا اطور من نفسي في الحته دي. علشان بس قلت كذا مره ان انا دخلت فنون جميله، انا ما دخلتش فنون جميله بعد ثانويه عامه، انا دخلت سنه بعد التخرج قسم الحر. عملت فيديو كامل عن السنه دي فتقدروا ترجعوا تشوفوه. المهم ان انا بحب الرسم من وانا صغيره، وكل شويه بحاول اتعلم فيه حاجه جديده. عموما مش لازم ان انا ارسم بورتريه او ارسم حاجه معروفه، بحب ارسم اي حاجه في اي وقت. فعشان كده مش مركزه في حاجه معينه ووصلت الليفل فيها، لا انا بتعلم كذا حاجه مختلفه عن بعض. بس كده ده فيديو النهارده. حبيت افرجكم على الرسومات القديمه، افكر نفسي بيها كمان معاكم، وعايزاكم تقولولي ايه الرسمه اللي انا ارسمها تاني من الرسومات القديمه، ونقارن مع بعض انا اتعلمت ايه، غير طريقه رسم وطورها. لازم تطلع تحفه، بس اكيد هيطلع فرق كبير في طريقه الرسم، علشان اتعلمت حاجات واتطورت. بس كده ده فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب اليوتيوب وفولو على الانستجرام ولايك البيج بتاعه الفيسبوك، وبس كده.